اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. في الفيديو ديال اليوم غنقدم لكم كفيته بمطيشه والبيض والفرماج، كتجي هائلة. شوفوا ليا كيفاش كتجي مطيشه خاثره لذيذة زوينة، ما شهيتكم فيها، ومفرمجه مزيان فيها ثلاثة الانواع ديال الفرماج. كنتمنى ان شاء الله كفيته بمطيشه ديالي تعجبكم وتجربوها وترجعوا لي خبر في commentaire. مع هاد كفيته بمطيشه ما نسيتش نقدم لكم شي عصير يكون معتبر. هاد العصير détox غزال ومزيان للصحة ديالنا وما فيهش بزاف ديال المكونات، غادي يعجبكم بزاف وغادي يفاجئ عليكم. واحد العصير اللي كيجي vraiment كيحمق. ودابا بقاو معايا نعطيكم الطريقة والمقادير ديال هاد الجوج وصفات. بيض مطيشه بواحد الطريقة سهلة مهله. هنا خديت زيت منسمه الحارة، الا ما عندكمش ديروا زيت البلدية ومن بعد ديروا شوية ديال الهريسه. المهم انا زيت المنسمه الحارة حارة عندي، غنديرها غير هي نكتفي بها. قطعت المطيشه بجنوفها دواور بحال اللي كتشوفوا، حطيتها، غادي نسد عليها الطاجين وغادي نخليها تدبل وطيح. هنايا شديت الكفتة، درت فيها البصله محكوكه، القزبور معدنوس مقطع رقيق، شوية ديال زيت البلدية، شوية ديال الكمون، شوية ديال القزبور حبوب مطحون، شوية ديال التحميره، الملحة، الابزار، شوية سكينجبير. صافي غادي نعرك هادشي مزيان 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 ونرجع معكم. وزدت فيهم حتى الزيت المنسمه اللي عندي بقزبور معدنوس والثومه. زدت شوية ديال مطيشه الحك من فوق منها وشوية ديال صوليس. دابا هادشي غادي نخدمو مزيان بالمعاكه تتولي عندي une sauce. قبل ما نعكم زدت القزبور يابس، شوية الخرقوم، شوية الملحة، شوية التحميره، شوية الكمون وشوية البزار. صافي دابا غادي نمعكم مزيان حتى تولي عندي une sauce. زدت شوية ديال البصله مشنفه بحال هكا، وغادي نزيد شوية ديال المعدنوس اللي عندي بالزيت البلدية. فيتها فوق المطيشه بحال اللي كتشوفوا وانا كنحرك. زدت عليهم بالبيض. دابا غادي نزيد شوية ديال ال fromage feta، زدت fromage carré من الفوق، وغادي نزيد fromage mozzarella. هاد المقيله كتجي مفرمجه، كتجي هائلة. voilà كفيته بمطيشه كيفاش كتجي هائلة ولذيذه. شوفوا لي la sauce كيفاش كتجي خاثره، ما شهيتكم فيها. كفيته بمطيشه مفرمجه هائلة، صوبوها ورجعوا لي خبر في commentaire. شوفوا لي هاد العصير شحال غزال، معتبر ولذيذ وصحي 100%. بقاو معايا تشوفوا الطريقة والمكونات ديالو اللي vraiment ساهلين ماهلين. وانا بيني وبينكم كيعجبني نعطيكم وصفات خفا زربا. ودابا ما نطولش عليكم، بقاو معايا تشوفوا الطريقة والمقادير. عصير خطير، درت فيه جوج تمرات، ليمونه، خيزوه وواحد الباربه صغيرة. غادي نزيد عليهم الماء ونطحنهم ونقدمهم بحال هكا، كيجيو هائلين. voilà العصير من بعد ما كيتطحن ما كنصفيوه ما والو، كنقدموه هكاك بال vitamines ديالو. غير جربوه ورجعوا لي خبر في ال commentaire. كنتمنى تشجعوني اكثر واكثر. شكرا، الى اللقاء.